السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في القناة ديالي، قناة متنوعة. وكنتمنى ان شاء الله الفيديوهات اللي كنحط لكم والوصفات اللي كنحط لكم ينالوا الاعجاب ديالكم. اليوم ان شاء الله مع وصفه طلبت لي واحد الاخت، قالت لك باغية وصفه ديال الكحبه. انا ان شاء الله اليوم جبتها ليها، والله يشافيها ويشافينا ويشافي جميع المسلمين يا ربي. اليوم ان شاء الله جبت لكم هذه الوصفة سهلة وبسيطة ومضمونه، وكانوا كيديروها الناس من بكري. جبت لكم ان شاء الله غادي نحضر معكم sirop طبيعي ديال الكحبه اللي فيه الحامض، راه انا عصرته ودفيته باش يجيني ساهل. وفيها القرنفل، وفيها كذلك القرفه. الطريقة ديال هاد الوصفة، كتاخدي الحامض كديريه في كاسرونه، انا غادي نديرو فوق البوطه حتى كيدفى شوية، غادي يدفى ان شاء الله. وغادي نحط لكم وصفه كذلك اخرى ديال كذلك ديال الكحبه، حتى هي اللي ساهله ما فيهاش مكونات بزاف. فيها زيت الزيتون، كتاخدي معلقه ديال زيت الزيتون في الليل كتدفيها وكيشربها هذاك المريض اللي كيعاني من مشكل ديال الكحبه، كيشربها وهي دافيه. وكتاخدي شوية بصبعانك بحال هكا كتسخنيه مزيان فوق البوطه حتى يسخن، وكتحطيها على الصدر ديال هذاك اللي مريض او لا الصدر ديالو كيضرو فيه الكحبه، كتحطيها ليه على صدرو وهي دافيه. كذلك كتبقاي تسخني وكتحطي، كتبقاي تسخني وكتحطي تحسي بالصدر ديالو مزيان ولا الصدر ديالها مزيان سخن ليها، وكتلبسيها الحوايج، وكتلبس الحوايج وكتغطى مزيان. والصباح ان شاء الله راه كتحس بالفرق، والفرق كبير. واللي عندها الصدر اللي فيها الكحبه عامرة بزاف، راه الصباح كتبقى تخوي هذاك الشيء اللي كيكون في الصدر، كتبقى تخويه بزاف. والصراحة هي هاد زيت الزيتون بوحدها راه المفعول ديالها راه مضمونه ومجربه، وحنا الحمد لله ملي كنا صغار كديرها لنا الوالدة ديالنا الحمد لله الله يطول لها في عمرها، كدير لنا هاد الوصفة ديال زيت الزيتون. ومازال ملي كنا صغار كان داك القلب ديال السكر، كان داك القاع ديالو داك الازرق حتى هو هذاك اللي كانت كدير لينا. اما دابا ما بقاش هذاك، كانت كتشد لنا داك القاع الازرق ديال السكر، كديرو يسخن شوية، كدير فيه الزيت وكديرو يسخن وكتحطوا لينا على الصدر ديالنا. سبحان الله العظيم، بحال ملي كنفيقوا الصباح بحال الا كنا كنكذبوا، سبحان الله العظيم كان كيولي كنولوا ما كنعانيو حتى حاجة، سبحان الله العظيم. ايوا الحمد لله الوصفات الطبيعية راه الصراحة المفعول ديالهم زوين صراحة بزاف بزاف. وهاد قلت لكم هاد زيت الزيتون راه بوحدها راه المفعول ديالها الصراحة راه زوين بزاف. وان شاء الله غادي نوريكم الطريقة ديال هاد ال sirop حتى هو راه ساهل، ديال القرنفل والقرفه والحامض. اللي ما بغات الحامض دير السكر. ان شاء الله غادي نوريكم الطريقة. بعد ما الحامض ديالي كيف ما كتشوفوا راه تباخ، شوفوا راه تباخ، كتاخدي 7 الحبات ديال القرنفل، 7 الحبات ديال القرنفل، كتاخدي 7 الحبات ديال القرنفل، 7 بالحساب، كديريهم في الكاسرونه مع داك الحامض. اي حاجة سبحان الله العظيم كتكون باعتدال والمقادير مضبوطين. كذلك كتاخدي راس معلقه ديال القرفه، راس معلقه كديريها كذلك حتى هي مع هاد المقادير، وكتبقاي تحركي مزيان. هاد ال sirop راه كيتشرب غير في الليل. هاد الكمية اللي وريتكم ديال الحامض راه ديال 3 ايام، هاد 3 ايام كديريه في الثلاجة. الغد اللي ثاني الا بغيتي تشربيه كتسخنيه، نخليه يطبخ مزيان. الغد ليه كذلك الا بغيتي ديريه كتسخنيه مزيان، وكتشربي معلقه. الغد ليه ثاني نهار الثالث. كديري كتسخني بعلقه اللي بغيتي تشربيها، كتشربيها تاني صافي 3 ايام اللي فيه معلقه كل نهار، وان شاء الله غادي يبان لكم الفرق كبير الصراحة. وحتى الوصفة اللي حطيت لكم ديال زيت الزيتون حتى هي راه زوينة الصراحة بزاف، قلت لكم راه الوالدة ديالنا هي اللي كانت كديرها لينا ملي كنا صغار، والحمد لله الحوايج الطبيعية راه الصراحة راه زوينين بزاف بزاف، احسن من الحوايج الكيماويين. ودابا ولينا كنشوفوا المناعة عندنا ولات ضعيفة بزاف، اي حاجة كتاثر في الانسان سبحان الله العظيم. يعني ملي كتجي تسول علاش كيقول لك الانسان مال الحاجة الكيماوية بزاف وخلى الحاجة الطبيعية. كنا كنشوفوا الناس تبارك الله، الناس ديال بكري تبارك الله صحاح، وما كاين حتى واحد ما كيقولها، كيقول لك الصحة مشات مع الناس بكري. علاش؟ حيت الناس بكري كانوا كيديروا داكشي طبيعي في كل شيء، في اي حاجة سبحان الله العظيم. حنا كذلك واخا هادشي ديال الوقت ديالنا دروك ماشي هي ديالهم، ولكن على الاقل نقصوا شوية من الدويان. راه الدويان راه ما كيداووا لك حاجة وكيمرضوا لك حاجة اخرى. والله يجيب الشفاء للجميع يا ربي. بعد ما ال sirop ديالنا راه هو الريحة ديالو راه زوينة صراحة بزاف. قلت لكم اللي ما بغات الحامض، ما بغاش دير فيه الحامض، دير حتى الليمون راه زوين، الليمون كذلك حتى هو راه زوين بزاف. صافي غادي نطفي عليه دابا. بان ليا من الريحة راه الريحة ديالو راه صراحة راه ولات زوينة. غادي نوريكم ان شاء الله البنات. من بعد ما ال sirop ديالي برد شوية غادي نديرو في القرعة ديال الدجاج. ديري في القرعة ديال الدجاج، قرعه ديال الدجاج، وكتغلقي عليه بحال دابا انا درتو في الصباح حتى الليل. عاد ملي تبغي تشربيه كذلك كتشدي معلقه كبيرة كتصفية، كديريها في كتصفية هو الاول في الصفايه، ما كتشربيش بهذا الشيء ديالو، كتصفية معلقه اللي بغيتي تشربيه كتصفيها كتدفى وكتشربيه دافي. هاد الكمية ديال 3 ايام. واللي عندها العسل الحر كذلك تزيدها عليه، تزيدها على هاد السيرو. ملي تبغي تشرب مثلا هذيك المعلقة في الليل كديرها في الكاس وكديرها مع العسل الحر وكتشربها مده ديال 3 ايام، وكيبان لكم الفرق صراحة راه الفرق كبير. وكنتمنى ان شاء الله الشفاء للجميع. وانتم كذلك ما تبخلوش عليا بالاشتراكات ديالكم، وكنتمنى التوفيق للجميع باذن الله.